مين فينا ما يعرفش كوكو شانيل؟ مين ما شافش ملكة بريطانيا وهي شايلة شنطة شانيل؟ أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم جميعا في حلقة جديدة من برنامجكم حواء والجاسوسية. مين فينا ما يعرفش كوكو شانيل؟ مين ما شافش ملكة بريطانيا وهي شايلة شنطة شانيل؟ مين فينا ما شافش الملكات والأمراء وهم لابسين ماركة شانيل والفستان الأسود الشهير من شانيل وعطر شانيل الشهير N5 الأشهر على الإطلاق حتى وقتنا هذا؟ بطلة قصتنا النهاردة هي كوكو شانيل، أشهر مصممة أزياء وعطور على الإطلاق. اشتهرت بأنها صاحبة أشهر علامة عطور وأزياء ارتدتها الملكات والأميرات والملوك والأمراء والعائلات الثرية جدا. اتولدت في عام 1883 في قرية سومور الفرنسية. أمها يوجين جيان ديفول شانيل كانت بتشتغل في غسيل الملابس داخل إحدى المستشفيات الخيرية. والدها ألبرت كان بيشتغل بائع متجول لملابس العمل والملابس الداخلية، وكانت حياته عبارة عن حياة ترحال من سوق لآخر بحكم عمله. والدها تزوج والدتها بعد عام من ولادة شانيل بعد تقديم عائلة جيان دعما ماديا لإتمام هذا الزواج، والعائلة سكنت في سكن بسيط مكون من غرفة نوم واحدة. كان السكن ده بسيط جدا وكان قيد الإنشاء. بعد ولادة شانيل تم تسجيل اسمها بشكل خاطئ، طبعا في غياب الأم المريضة والأب الغائب والدائم الترحال، وده بحكم شغله وبحكم عمله. فراح موظف التسجيل كتب الاسم بشكل خاطئ. شانيل كان لها 5 من الأشقاء والشقيقات، جوليا وألفونس وأنطوانيت ولوتشيان وأوجستين اللي توفى وهو عنده 6 شهور. شانيل واخواتها ما كانوش بيروحوا المدرسة، ولما توفت أمهم وهي عندها 36 سنة كانت جابرييل أو شانيل كان عندها 12 سنة. وقتها أرسل الأب الطفلين للعمل كمزارعين، وأرسل البنات ال3 لدار لرعاية الأيتام. كانت حياة البنات شاقة جدا وتعيسة لأن النظام كان صارم جدا في دار الأيتام، وده كان ليه تأثير كبير في حياة شانيل ومستقبلها، لأنها اتعلمت الخياطة في دار الأيتام وهي عندها 18 سنة. وبعد ما كملت 18 سنة أرسلتها دار الأيتام لدار فتيات بيتبع الكنيسة الكاثوليكية في مدينة مولين. طبعا كوكو شانيل بعد بداية شهرتها وحتى في آخر أيامها كانت بتروي رواية مغايرة تماما للواقع، لأنها كانت بتشعر بالعار من فقرها وحالة عائلتها المعدمة. زي مثلا إنها كانت بتقول إن بعد وفاة والدتها أبوها سافر للولايات المتحدة الأمريكية علشان يدور على شغل، وهي عاشت عند 2 من عمتها. في عام 1910 ولما كان عندها 23 سنة تعرفت شانيل على مصمم أزياء وخبير أقمشة فرنسي اسمه إتيان بالسان. وفي دراسة صدرت في عام 2020 تحت عنوان شانيل الأسطورة والحياة، لمحت الكاتبة فيه إلى أن أندري بالاس اللي هو ابن أختها جوليا اللي ماتت منتحرة كان في الحقيقة ابن شانيل من عشائها إتيان بالسان. وفي عام 1908 شانيل دخلت علاقة جديدة مع صديق عشائها بالسان وهو الكابتن آرثر كابيل، ابن الطبقة الإنجليزية الأرستقراطية الثرية، واللي أسكنها في شقة فاخرة في باريس ودعمها ماديا في افتتاح محلاتها. حياة كابيل الأرستقراطية وأناقته الشديدة كانت ملهمة لشانيل لإطلاق عطرها الشهير N5، وكمان استوحت علامة الملابس الشهيرة بولو من أناقته الشديدة. كابيل ما كانش مخلص ليها على الإطلاق، ورغم ده استمرت علاقتهم 9 سنين كاملة. تزوج هو خلالها من ابنة الطبقة الأرستقراطية ديانا ويندهام في عام 1918، وبعد عام واحد توفى في حادث سيارة في 22 ديسمبر عام 1919. في الفترة دي قابلت شانيل الممثلة سيسيل سوريل، واللي هتكون بعد كده من أعز صديقاتها واللي علمتها تعاطي المخدرات والإدمان. زودتها تلك الصداقة بالدعم العاطفي اللي كانت بحاجة ليه بعد موت عشيقها. في عام 1918 اشترت شانيل أول مبنى في حي الأزياء الراقي في باريس، وفي عام 1921 افتتحت أول بوتيك شانيل في العالم، واللي عرضت فيه الأزياء والقبعات والإكسسوارات، واللي توسع لاحقا ليشمل المجوهرات والعطور. ومع حلول عام 1927 امتلكت شانيل 5 مباني في شارع رو كامبون. في بداية الثلاثينات قابلت شانيل البارون هانز جون ثرفون، واللي عينه رأس الدعاية النازية جوزيف جوبلز كمسؤول عن الأراضي المحتلة من فرنسا تحت الحكم النازي كقنصل خاص في الملحقية الألمانية النازية.
وعاشت مع البارون في فندق الريدز كارلتون في باريس، وأقامت معاه علاقة عاطفية. كانت كوكو شانيل بتتسلق هرم الشهرة كمصممة أزياء شهيرة جدا، وبدأت سمعتها إنها تلف العالم كله. لكن الوثائق اللي تكشفت لاحقا كشفت ان الاستخبارات الفرنسية كانت بتحقق وتشتبه في شانيل على انها على علاقة وثيقة بالنازية. في بداية الثلاثينات صدرت الاوامر النازية بوقف الاعمال والمشاريع التي لا ينتمي اصحابها للعرق الآري، واعتقالهم والتحقيق معهم في جميع الاراضي التي تحتلها القوات النازية. صدرت في عام 1935 قوانين نورنبرج، واللي نصت على منع اي يهودي انه يمتلك او يدير اي مشروع تجاري في الاراضي اللي تخضع للاحتلال النازي. وبحلول عام 1941 كان عدد المشاريع اللي اتسحبت من أصحابها اليهود ومنحت لغير يهود بيعادل تلت المشاريع التجارية في الأراضي اللي بتحتلها القوات الألمانية، إما عن طريق نزع الملكية أو الشراء بثمن بخس من أصحابها اليهود. تعرفت مدام كوكو شانيل على بيير ورثايمر، رجل المال والتمويل اليهودي، واللي كان مهتم بتمويل وتسويق منتجات شانيل وعرضها في متجره الشهير حتى يومنا هذا لافيت مول. شانيل وقعت اتفاقية مع الإخوة ورثماير لإنشاء مؤسسة باسم عطور شانيل، هيقوموا من خلالها بتقديم الدعم المالي اللازم لانتشار العلامة التجارية والتسويق والتوزيع والإشراف على الانتشار عالميا. وبموجب الاتفاقية دي كانت شانيل لها حصة من الأرباح بنسبة 10% فقط، بينما بيعود غالبية الربح للإخوة. شانيل ما كانتش مبسوطة بالصفقة دي لأنها كانت صفقة غير عادلة، ولما هرب آل ويزرماير اليهود إلى الولايات المتحدة الأمريكية للنجاة بحياتهم من غرف الغاز ومذابح الهولوكوست على يد النازيين، استغلت هي الفرصة واستحوذت على الشركة. وفي عام 1944 انتقلت شانيل للعيش في سويسرا. وفي أحد الوثائق السرية للحلفاء المكشوفة مؤخرا والمؤرخة بتاريخ 13 نوفمبر عام 1944 بيكشف لنا أحد المصادر السرية للحلفاء في مدريد إن مدام شانيل في عام 1942 و43 كانت عشيقة ومخبرة للبارون اللي كان بدوره مخبر للنازيين. وهناك تقارير اترفع عنها السرية مؤخرا. التقارير دي يا جماعة بتقول لنا إن مدام شانيل التقت بهنريش هيملر، الرجل الثاني في النظام النازي بعد هتلر وإيده اليمين، وإنه تم توجيهها لعملية تجسس سرية بتحمل اسم القبعة الموديل. وفي عام 1943 قامت شانيل برحلة برفقة البارون فون لمدينة مدريد علشان تنقل رسالة لرئيس الوزراء البريطاني وينستون تشرشل اللي كانت بتعرفه كويس جدا، ومحتوى الرسالة كان حثه على إيقاف الأعمال الحربية ضد النازيين. وفي عام 2014 اتعرض فيلم وثائقي ليها على القناة الثالثة الفرنسية، واللي كانت فيه جاسوسة ألمانية واسمها الكودي ويستمنستر نسبة إلى علاقتها السابقة بدوق ويستمنستر. كمان كانت شانيل بتعمل لصالح الاستخبارات الخارجية الألمانية، وكانت تحمل الرمز الكودي F7124. والسؤال هنا، لماذا قامت شانيل بالتجسس لصالح النازيين ضد أبناء بلدها؟ هل هي كانت بتكره اليهود؟ لم تترك شانيل خلفها أي وثيقة تؤكد أو تنفي ذلك، لكنها بالتأكيد كان لديها شعور بالمرار تجاه عائلة يهودية هي عائلة ورثايمر. في مايو عام 1941 كتبت إلى الحزب النازي رسالة وتطلب فيها إعادة علامة شانيل إلى ملكيتها بسبب العقد الغير عادل اللي كان بينها وبين ورثماير. كتبت فيه: عطور شانيل ما زالت تحت ملكية بعض اليهود، وتم إهمالها بشكل متعمد من المالك، ولي الحق الغير قابل للنقاش في استعادة علاماتي التجارية. أن الأرباح التي أحصل عليها بموجب ذلك العقد المجحف غير متكافئة ولا منصفة. لكن جميع جهودها باءت بالفشل، لأن ورثماير قبل ما يهرب للولايات المتحدة الأمريكية قام بتسجيل الشركة باسم أحد أصدقائه غير اليهود، وما زالت ملكية شركة شانيل حتى اليوم تقع بيد عائلة ورثماير في نيويورك. بعض الأدلة اللي ظهرت لاحقا حملت مؤشرات إنها أيضا عملت لصالح الاشتراكيين الوطنيين، لكن لا أدلة قاطعة حول ذلك. شانيل بعد حياة حافلة بالإنجازات توفيت في باريس عام 1971 عن عمر يناهز 87 عام، ولكن اسم شانيل بقي خالدا في عالم الأزياء والأضواء، ويكاد يكون عطرها شانيل N5 أشهر عطر نسائي عبر التاريخ. وأنتم أيها السادة المشاهدين، هل برأيكم كان الظلم اللي تعرضت ليه على يد ورثماير في العقد المبرم بينهم واستغلالها مبرر ليها أنها تقوم بالتجسس لصالح النازيين؟ بشكركم على متابعتكم ومستنيين رأيكم في التعليقات. سلام عليكم.